الإنسان يرسم سعادته اليومية بنفسه، ما حد يرسمها لك، لا شركة، لا أهل، لا مجتمع. لا تقول لي مهما كانت الحياة صعبة، مهما كانت الحياة مرة مرهقة، أنت تسأل الله أن تكون حياتك سهلة ولينة ويسرة، لكن سعادتك ترسمها أنت بنفسك. ترسم السعادة لما أنت تعرف أن سعادتك في الأشياء البسيطة في يومك. إيش يسعدك؟ الطبيعة تسعدك، امشي كل يوم ساعة. المسبح يسعدك، اسبح كل يوم ساعة. وجودك جنب والدتك، السوالف معها، روح سولف مع والدتك، قابل صديق. كل يوم أنت يجب عليك أن تصنع سعادة لنفسك، لأنه هذا level السعادة اللي أنت دائما حتستمر فيه. السلام عليكم بنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو جديد كما راكم تشوفوا. على بالي راني نطول عليكم، عذروني كما قلت لكم الخطرة اللي فاتت. المهم هاد الخطرة ما طولتش، جيتكم بالخف سيمانه وجيتكم. المهم بنات، هنايا بغيت نوري لكم هاد ال drap شريته جديد، قلت نشاركه معاكم، تاع Hermès كما راكم تشوفوا في ال noir. المهم شريت على la famille تاعي، بزاف شباب، même ال tissu تاعه بزاف شباب. Bon انا تحتاني كان عندي déjà ب drap، تسمى كينا انا خيرت ندير غير ال drap الفوقاني و ça y est، la housse كان عندي. وال drap درت drap مع زوج مخايد تاوعه. كيما راكم تشوفوا la qualité تاعه بزاف بزاف شابه، وخدمته لي كيما كنت باغيته. كيما راكم تشوفوا même هاد ال dessin هذا ال orange اللي من الفوق، même كيما راكم تشوفوا انا درتها لي في وسط مخده هكا باش تبان نيشان. يعني الله يبارك خدمتها متقونه. اللي بغات تخيط ولا تقول لي ونخلي لها في les commentaires. Voilà البنات، كيما راكم تشوفوا هنايا بعد ما كملت نقيت اليوم الحالة غير تاع ménage، هذا الفيديو غير تاع ménage. المهم اللي يبغوا يتبعوا ال ménage وكاع مرحبا بكم، اللي ما عينهمش في ال ménage وكاع ايا نقول لهم لا غالب، حتى الخطرة الجاية ان شاء الله. Bon هنايا بديت ب la chambre تاعي كيما راكم تشوفوا، خملتها ونقيتها الله الله. Voilà البنات، وعطوني رايكم فيها. نروحوا دروك ل table de nuit، شوفوا كيفاش تولي لي كارثة. راني نشرب اياد الحليب في الليل، تما راكم عارفين دائما يشرب في الليل، وتعلمني دي الطبيعة تاع يضرب زوج تاع les biberons ولا في الليل. Déjà على بالكم راني غير كي بديت له في الحليب هذا كان يرضع normal طبيعي، وهاد الخطرة يرضع في القوطي. ايا والفهلي تما الحالة دائما تصبح كيما هكا. Voilà المهم كيما راكم تشوفوا كملت كاع، دخلت كاع صوالح في القجر وبديت نقيتها، مسحت الغبرة كاع كاملة، يعني ماشي حاجة normale. هنايا كي كنت في العرس déjà كنت شاركت معاكم ال vlog تاع العرس وكاع، normalement شاركتها معاكم. وهنايا مسحت الغبرة تاعي بهذا تاع امي، بزاف بزاف شباب، ينقي على ما يرجع المراية تاعك تبريي كيما راكم تشوفوا. وهنايا رحت la coiffeuse تاعي déjà كانت نقية، تما غير مسحت الغبرة هكا حاجة خفيفة و ça y est. وراهي chargée بزاف، غادي كاش نهار ندير لكم روتين ونقيها كاع la coiffeuse complet من الفوق للتحت. Déjà راهي كاع مرونة وراني في شحال من يوم ما نقيتهاش. هنايا نقيت البلاصة تاع ايادو كيما راكم تشوفوا. Voilà. هنايا بنات بعد ما كملت نقيت كاع داري نروحوا للكوزينه، سيقت الحالة وكاع راكم عارفين. ومن بعد كينا درت شغل هاد ال vlog تاع يومين، هاد الروتين تاع يومين. اليوم نقيت فيه داري وغدوه من داك قلت نشارك معاكم الكوزينة. هنايا صبحت غسلت الماعين تاوعي وتاع الفطور تاع القهوة، ونقيت فريجيدار هكا مع 11 هكا 12 نقيت فريجيدار تاعي، نقيت كلشي. Déjà ما نضتش بكري على بها، ايا قلت نشارك معكم ونصور. ما كنت وحدي، كي نكون وحدي نكون à l'aise نبغي نصور معكم. ونقي في غردي غير بشوية وتبان لي على النقاط. كي نكون وحدي يا سبحان الله كان نصيب كلشي نجبده ونقيه، نحس بشغل بال vide. المهم بنات هنايا نقيت الحالة كما كنتو تشوفوا، البيبرونات اياد وراهي. كاين اللي راهم يقولوا لي شحال راه يشرب حليب وكاع، و est-ce que كتوكليه وكاع، parce que كنت حاطت لهم les stories في الانستغرام وكاع، تما اللي كنجاوبهم. كيما قلت لكم بنات، راني نوكله البطاطا، الكاروطه، راني نوكله دوك صوالح، و même تاني بديت نوكله معايا في القليان، يعني هكا ندير بطاطا مقلية ولا نمرسها ونعطيها له، نوكله العنب، نوكله الدلع، كلشي نوكله له، يعني صاي بدا ياكل كلشي. اليامات كان مريض فيهم ما كانش ياكل، mais هاد اليامات راه ça va، ما مشيت لهداك ال sirop تاع فتح الشهية تاني نفعه شوية وبدا ياكل، راه غاية ما شاء الله. المهم اللي بغات هكا كاش حاجة ولا تخلي لي في les commentaires ونجاوبها. بعد ما نقيت الحالة وكملتها كيما راكم تشوفوا، ديتكم للصاله. الصاله هذه déjà دايما نقية، ما تخبش، عندي غير بلاصة ترقد فيها حماتي، حطيت كانت بدهيه، تما دايما كي تنوض الصباح تقلع الفراش تاعها وتقلع على جهة وتخليه، وتقعد الصاله نقية، تما خطر على خطر نقوها ونمسحوا الغبرة ولا كاش حاجة. هنايا هاد الاخرين شرينا في البيج وشرينا في ال vert، تما ال vert هذا ما لقيناش la couleur تاعه، غادي نقلعوه ونزيدو نشرو واحد في البيج كيما هذا، جا طبع مع الصالون، déjà الصالون جاية في ال vert بال beige. هنايا البنات كنت نقيت الفريجيدير كاع خويته، نقيت جهة اللي من هي ما صورتهاش، ومن بعد نقيت هاد ال étage تاع كيما راكم تشوفوا هذا تاع les étals. تاني كان نقي، ما كانش موسخ بزاف، يعني كان عندنا غير ما با سيمانه ولا سيمانتين ملي نقيناه، ما يتوسخش بزاف وكاع. كما راكم تشوفوا حكيته حكه خفيفة، ومن بعد كينا نشفتهم حتى مع الحشيه كاع عاودت بلاصيتهم. المهم هذه هي حياتي اليومية والطبيعيه كما اي بنت وكاع راكم عارفين، ما عندنا ما نديرو. هذه هي، نلهو لديارنا نقوهم، وكاش حاجة ولا نبغي نشارك معكم هكا les routines. déjà كيما شفتوا البنات هاد الصيف ما قعدناش كاع، رانا غير مع les voyages، مع العراس، مع تما كاع ما قعدتش وما كنتش نشارك معكم بزاف les vidéos. ان شاء الله كيما قلت لكم في هذا سبتمبر اكتوبر وكاع يكون الحالة دافيه، ما يكونش فيه ضياف، ما يكونش فيه خرجات بزاف، نولي نحط معاكم دائما les routines ان شاء الله. نتوما خلوا لي في les commentaires شنو راكم باغيين تشوفوا، شنو راكم باغيين ندير لكم les routines، خلوا لي في les commentaires وانايا نجاوبكم وندير عليكم. المهم انا هضرت بزاف، غادي نخليكم تكملوا la vidéo وحدكم ومن بعد نولي لكم. بعد ما كملت نقيت كوزينه وكاع، هنا بغيت نشارك معكم macédoine اللي درناه في العشاء. كما راكم تشوفوا درت ندير له الروز، نخليه غير شوية يبرد، ومن بعد كينا ندير له الخل، même كنت ملحاته déjà كي طاب، طيبته بالملح. هنا درت له deux boîtes تاع ال thon تاع الزيت، وهنايا زدت درت له المايونيز كما راكم تشوفوا، والزيت تاع ال thon بزاف، ما بغيتش نزيد له زيت normal. وخلطت كامل هاد المكونات مع بعض، ما كانش عندي maïs وكاع، même تنجمو ديروا معاه بصل وطوماطيس ثاني يجي شباب بزاف، وال maïs ما كانش عندي خليتها غير كيما هكا. وشينا بيتزا من برا، ومن بعد في الليل كاع خرجنا انا والزوج الكريم رحنا ضربنا دوره ورحنا وريت لكم الطريق الجديدة تاع وهران، ونخليكم.